أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب انصرني على القوم المفسدين.